السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت باش ندير معكم السنينات لهذا نص طوق هذا. كما تبعتوا معايا الاجزاء، خدمت معكم نص طوق والملاقيه، وخدمت معكم الضرس ديال القب. دابا غنخدم السنينات اللي كي يدوروا على نص طوق. بسم الله على بركة الله. كنجي هنا وكنثبت الحرير كما شفتوا معايا. ترجع لنفس البلاصة فين ثبت الخيط ديالي، وكندير غرزه حشو وتندير سلسلة. تنتمنى يكون تيبان لكم. وتنجي هنا تنخدم على هذا الخيط هذا وتندير غرزه حشو وتنطلع بثلاثة ديال السلسلات، وكندور مورا غرزه حشو وكندير ال picot. تندير الدقة الاولى وكنعاود الثانية في نفس البلاصة. وكنهبط هنا واحد شوية وكندير غرزه حشو كما يبان لكم. سمحوا لي، ثلاثة السلسلات، وكنجي مور هاد السنين اللي درنا في السابق وتندير وراها غرزه حشو، وكنعاود في نفس البلاصة غرزه حشو. كنجي هنا وكندير غرزه حشو. كنطلع ثلاثة السلسلات، كنجي ورا هاد غرزه حشو وكندير غرزه حشو، وكنعاود غرزه حشو الثانية، وكنجي هنا لهاد البلاصة وكندير غرزه حشو. انا راه كنخدم على هاد الخيط هذا، تندير جوج ثلاثة السلسلات، وكنجي مور هاد غرزه حشو وكندير غرزه حشو. كنعاود في نفس البلاصة هذا. صافي غنقطعو. كنعاود هنا غرزه حشو، كنطلع غنقطع هاد الخيط هذا باش ما يبقاش يبرزطني. كنطلع بثلاثة السلسلات، كنجي ورا هاد غرزه حشو وكندير غرزه حشو، كنعاود غرزه حشو الثانية. تنجي هنا تنبعد غير شوية وتندير غرزه حشو، ثلاثة السلسلات، كنجي ورا هاد غرزه حشو وكنعاود نخدم فيها جوج المرات. كنثبت في الثوب بغرزه حشو، ثلاثة السلسلات، وكنجي ورا غرزه حشو وكندير غرزه حشو، وتنثبت في الثوب. كنتمنى يكون الدرس كيبان لكم. السنينات كيجيو متقونين. ثلاثة السلسلات، غرزه حشو، وكنعاود عليها غرزه حشو. تندير ثلاثة السلسلات. غنخدم معكم بشوية باش تبان لكم. تنجي مور هاد الغرزه حشو وكندير غرزه حشو، تيتكون عندنا هاد ال picot، وكنعاودو عليه غرزه حشو باش تجي السنينه واقفة وباينه. ثلاثة السلسلات، كندور الكروشي ورا هاد الغرزه هادي وتندير غرزه حشو، وكنعاود في نفس البلاصة غرزه حشو. وكنثبت في الثوب بغرزه حشو. تيجيو زويونين بحال الشكل د البريوه. انا غنستمر هكا 3 السنسلات، غرزه حشو، وكنعاود غرزه حشو، وكنثبت على الثوب بغرزه حشو، وكنعاود في نفس البلاصة باش تجيني واقفة. تيجي بحال الحبيك. 3 السنسلات وغرزه حشو، وكنعاود غرزه حشو الثانية، وكنثبت على الثوب. كما تتشوفوا معايا انا غنكمل، غنوصل حتى لهنا وغنرجع معكم. انا رجعت معكم بعد ما كملت هاد الجهة بالسنينات كما تتشوفوا معايا. وصلت هنايا للفي، غنثبت بغرزه حشو 3 السنسلات، غرزه حشو، وغنعاود غرزه حشو الثانية، 3 السنسلات، كندور وكندير غرزه حشو مور غرزه حشو الاولى، وكنعاود الثانية. هنايا كنجمع شوية الخدمة باش يجي ال V ديالي مرتاح. 3 السنسلات، كندور وكندير غرزه حشو، وكنعاود الثانية. تنجي هنا تندير وحده حدا وحده في هذا ال V هذا، 3 السنسلات، كنجي مورا هاد الغرزه حشو وكندير غرزه حشو، كنعاود الثانية، كنجي حداها وكندير غرزه حشو في الثوب، 3 السنسلات، كنجي ورا هاد غرزه حشو كندير غرزه حشو، كنعاود الثانية موراها، وكنجي كنثبت هنا في هاد الملاقيه. كندير غرزه حشو في الوسط، 3 السنسلات، وكندير غرزه حشو الاولى ونعاود الثانية في نفس البلاصة. تنجي هنا في الثوب وكندير غرزه حشو، تندور على ال V، 3 السنسلات وغرزه حشو، تنعاود الثانية، وكنجي هنا للثوب وكندير غرزه حشو، 3 السنسلات، وكندير غرزه حشو، كنعاود الثانية في نفس البلاصة، وكندير غرزه حشو، 3 السنسلات، كندير غرزه حشو مور غرزه حشو الاولى، وكنعاود الثانية في نفس البلاصة. تنجي وكنثبت على الثوب بغرزه حشو، 3 السنسلات، غرزه حشو الاولى والثانية في نفس البلاصة، وكنثبت على الثوب، 3 السنسلات. تيمشيو السنينات ديالي بحال هكا على طول نص طوق، كنعاود غرزه حشو في نفس البلاصة. كما تتشوفوا معايا انا دورت على هاد الجهة، غنعاود نطلع على هاد الجهة الاخرى حتى نوصل للفتحه. غنطلع معاها تنكملها ونرجع معكم. انا رجعت معكم المتتبعين ديالي. كما تتشوفوا معايا انا كملت هاد السنينات هادو، كيجيو زوينين ومتقونين، تيجيو بحال الشكل ديال البريوه. دورتهم كاملين على نص الطوق كما كتشوفوا معايا. كنتمنى يكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم. بقى غنرجع معكم ندير معكم الحجيرات هنايا. وكنتمنى يكون الدرس نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ديروا لايك للفيديو الى عجبكم، وتشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد. والسلام عليكم.